شو صاير معك؟ محروق شعري. امال شو صاير معك؟ شو صاير هالخراب اللي معي؟ شو عامله؟ محروق شعري، جاي لعندك من بعد غيبة طويلة وثقتي كلها فيك. ليه تغيبي؟ ليه تغيبي هالغيبة؟ ليه؟ شو بدك تعمل لي؟ شو؟ شو بدك؟ شو رأيك؟ واو، شو رأيك؟ رح يعرفوكي؟ أكيد لا. يلا يلا. Let's go. Let's go. بعقده أول شغلة، وثقنا مرة بغيرك وما بقى نعيدها التوبة، لأنه من بعدك ما حدا.